قبل ما نبداو التحويسه نسقسي عليكم حبيباتي، نتمنى انكم تكونوا بخير بصحة وعافيه ان شاء الله. اليوم راني درت لكم تحويسه في الريتاج مول، وهذا هو المدخل كي تدخلي هذا واش تلقى، يعني صورت لكم المدخل الواجهة. هذا الطاج الاول ويتكون من عده طوابق، كاينين بزاف، الطابق الاول والثاني والثالث والرابع. انا درت جولة في الطابقين، الطابق الاول والثاني. المحلات كامل مدايرين promotion، اغلبيتهم 50%، كاين فيهم وعليهم، كاين حساب الحاجة اللي راح تشري. كاين اللي تخفيض ب50، كاين اللي تخفيض ب25%، ça dépend حساب الحاجة. يعني هو ال marque، يعني يبيعوا في ماركات عالمية تاع ال qualité، يعني qualité يعني كامل تاع l'importation. على هذه تلقاي، على هذه شوية عالية ال prix تاعهم. عجبوني يعني هايلين، يعني صح علامة. اللي خارج قسنطينة يقدروا تاني يغتنموا الفرصة هذا الفترة. درك كاين ال transport، اللي ما عندهاش الطاكسي، ما عندهاش السيارة، تقدر تجي في البيس. كاين ال transport درك. وفيه كلش، يعني كل حاجة فيه، كاينش حاجة ما تلقيهاش فيه. هادي وما قدرتش نكمل يعني الطوابق اللي مازالوا، مرة خلاف بإذن الله راح نزيد نروح. les prix مكتوبين، كل حاجة بال prix تاعها، فيها بعد لاصق. تنظيم منظمين، وشو تاع فئة، ممكن فئة شوية مستواها عالي شوي، عالي الجودة. إذا عجبكم هذا الفيديو ما تبخلوش عليا باللايكات وبالاشتراكات، لا تبخلوا عليا، راهم مجاني يعني ما همش دراهم. شجعوني باش نكمل ونزيد نتشجع. ديروا لي القلب، ديروا لي القلب باش نزيد ندير فيديوهات خلاف. مازالوا بلايص بزاف ما رحتش ليهم، شجعوني. راهم باطل يعني الاشتراك ولا ال like راهو باطل، يعني ما تدفعوش فيه الفلوس، ماشي بالدراهم. نتمنى انكم تديروا لي like وتشجعوني، تكتبوا لي des commentaires يشجعوني باش استمر ونزيد ندير فيديوهات خلاف. راني نتعب باش ندير هادو الفيديوهات، نفيلمي ومن بعد نزيد ندير مونتاج، والله فيه التعب. ما كنتش حاطه هاك، والله فيه من التعب ولازم الوقت وكلش. لهذه نتمنى انكم تشجعوني وديروا لي لايكات وكومنتات ملاح وباهيين كيما نتوم. راح نخليكم تشوفوا الفيديو، نتمنى انه يعجبكم. فرجة ممتعة.